شباب، شلون صحتكم؟ هذا المقطع راح هواي طلبوا من الشباب انه شلون يحدثون Clash of Clans. اولا نطب على ميبو ماركت، تسوي التحديثات، اسهل طريقة. شوف التحديثات، طبعا هسه نزلت التحديثات ونزل بيها اصدار حلو، و تنتظرون شوية يطول من التحميل. انا عانيت هواي من الشغلات. شباب، شوية تنتظرون يحمل، راح يطلع لكم تحديثات. طبعا عندك تحديثات هواي، الفيس، مازنجر، هاي راح يطلع لك من ضمنهن كلاش. انت راح تثبتها وراح تشوف. اقطع لكم المقطع بين ما يحمل على مود لا يطول عليكم. شباب، بعد ما طلعت لنا هاي، شباب شوف التحديث، بس تسوي له تثبيت. هاي التثبيت تدوس عليها، تسوي لها تثبيت، تصير كلاش. ما دا تطلع لي لان انا حدثتها. وشباب، اذا ما دا تصدقون وما معتقدين اني دا احدثها، هسه اقدر احدث هذا اليوتيوب. اذا اني ما دا تصدقون بيا اني محدثها، راح اطب لكم على Clash of Clans. راح اقطع المقطع واجيكم. رجعنا لكم شباب، حتى الصورة تغيرت والله العظيم. وشوفوا هسه راح اطب، بين ما اتحمل هاي راح نشوف حتى دعم سبيل. صدقوني، بس بين ما يحمل. انا من شفت تفاجأت دعم والله العظيم. شوف الشباب، الكعبة ما لكم حدثتها. هاي شباب، هاي النوبات. والله شباب، ما انا ما يعني انا المصلحة، اذا تريدون تحدثوا ماركت، نفس ما تطلع لك Clash of Clans تسوي. شباب، اريد انصحكم نصيحة، من راح تحدثوها طبوا ببيتكم جوا طبعا، واذا تريدون طلعوه، لان نسبة الموارد قليلة. انا هجمت، جربت هجمة، يعني حصلت 10,000 وهو موارده مفولة، كل شي ما يسوي. طلعوا البيت، كل شي ما يسوي، وهو من راح يجي عليك خلي طز بالكؤوس، واذا انت حاب الكؤوس خليهن. هيك تحدثوا، طبون على ميبو للاندرويد. شوف شباب، راح اسرع لكم. الاندرويد تطبون على ميبو كود، ثم من راح تطبون على ميبو انه ماركت، راح Clash of Clans، انتو راح تروحون من ميبو ماركت، تطبون، تضغطون على تحديثات، ويطلع لكم Clash of Clans من ضمنها، وراح تتحدث عندكم. سووا لها تثبيت، شوية تطول، راح تتحدث عندكم، وإن شاء الله يعجبكم المقطع. لا تنسى ال like وال share واشترك بالقناة حتى يوصلك كل جديد. في الله.